Salam, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur votre chaîne IMS Channel. Pour les gens les meilleurs IMS c'est une chaîne médicale qui donne des cours médicaux, des conseils et des astuces pour les étudiants en médecine. اليوم ان شاء الله حنكملوا مع لا سيري اللي ديجا بديناها سيتي من رسائلكم. كنت سوا نريبوندي على هاد لي كيسيون في يوتيوب بوندتها اون فوا اللي هي سيتي اسكو دو بريفيرونس نديرو دي ريزومي ولا جينيرالمون كنت نريبوندي ليهم في الانستغرام مي دروك راني ابسونت على لي ريزو سوسيو. الوغ لا كيسيون تاع هاد الخطره كانت من عند اون اتيديونت اون بروميير اني بون ادميز اون بروميير اني زعما هادو لي كيسيون تاعهم جايين عادي. اسكو القرايه في لا شومبر خير ولا في البيبليوتيك، و اسكو نقرا وحدي ولا مع لي كامارات؟ يعني لا كيسيون زعما هادي عادي باسكو كاين راح يقول لك هادي حاجه دو شوا لو شوا يكون بيرسونيل وبعد هي تعرف. مي في بريمير اني عادي جدا نسقسوا هاد لي كيسيون باسكو ما نكونش عارفين لا سيتوياسيون كيفاش دايره. دونك اسكو القرايه مليحه في لا شومبر وفي تاع لا سيتي يونيفرسيتير ولا دو بريفيرونس نروحوا لا سال دو ليكتور ونقراو فيها. Pour répondre à cette question, غادي نديرو un tableau de comparaison. Je préfère باش ندير هذا التابلو باش بعد كي نعطيكم لا ريبونس تكونوا عارفين علاه. و اون كات بدلت لا سيتوياسيون ولا تبدلت يعني الحاله اللي كنتو فيها ولا تعرفوا كيفاش ترياجيو باسكو هذه بيان سور سي اون كيسيون دو فليكسيبيليتي تاني. يعني ماشي كيما غادي نقول لكم دو بريفيرونس تقراو في لا سال دو ليكتور اي ساي كاين لا سال دو ليكتور ولا ما تقراوش، نو على حساب الظروف اللي تكونوا فيها. داكور، اول حاجه نبداو بال commencer facilement genre اللي سميتها commencer facilement وينها فيهم اللي facilement غادي نبداو القرايه، يعني نكونوا قاعدين مريحين عجزانين اي فجاه ولا سي بون جا وقت القرايه باغ اكزومبل ندير بلي 7 تاع العشيه غادي نبدا نقرا. دونك وينها فيهم اللي فاسيلمون غادي نبدا يعني لا موتيفاسيون تجيني فاسيل. هنايا سي لا شومبر تبداو بالخف علاه باسكو لا شومبر ما خاصهاش تحضيرات بزاف كي شغل راكم قاعدين في بلاصتكم ايا تمتم تخملوا شويه تشدوا البيرو تاعكم ولا مش عارفه وين تقراو نتوما وديريكتومون فو كومونسي. alors qu'il a بغيتو تروحوا لا salle de lecture هنا اللي قالها une longue préparation اللي بالك هاد لا بريباراسيون هي اللي غادي تامبيشيكم باش تروحوا تقراو. تقول بلي لازمني نلبس، لازمني نوجد صوالحي، لازمني ندي معايا مش عارفه دي فوا تدو معاكم ماكله، لازمني ندي معايا اون بوتي دو الا ما لقيتش الماء ما راحش نروح. جون ان بروسيسوس طويل باش تروحوا لا salle de lecture. alors que في لا شومبر فاسيلمون جون تمتم تبدلوا غير البوزيشن تاعكم وتبداو تقراو. لا ديستراكسيون يعني التشتت في لا شومبر كاين بزاف مصادر تاع التشتت. كاين تليفون بالبزاف، كاين الماكله جون كل دقيقه تبالكم بلي تنوضوا تاكلوا باش ما تقراش، كل دقيقه تبالكم بلي تعيطوا لا فامي تاعكم، تبالكم تعيطوا لديزامي تاعكم، تبالكم تكونيكتي ونسيتوا حاجه ليسونسيال تلقوا حاجه تلوه فيها تلقوا. كي تروحوا سال دو ليكتور نو مي سي با لو ميم كا. بون راني نهضر على الناس اللي ما يدوش تليفون باسكو هذه نصيحه مهمه. انا كي نروح سال دو ليكتور نكون معوله نقرا ما نديش معايا التليفون معايا باسكو على بالي راح يلهيني. فتقدو زعما غير بهاد لو جيست تاع تخلو التليفون في لا شومبر وتروحوا سال دو ليكتور درتو حاجه كبيره باسكو ما غاديش كاع تتشتتوا، ما عندكمش مصادر تشتت، ما عندكم ني ريفريجيراتور يلهيكم ولا ماكله ولا كونيكسيون ولا اي حاجه، غادي تركزوا غير في القرايه تاعكم. troisièmement la concentration ولا نعيطوا لها داك ليطا دو فلو، يعني وين تدخلوا بالخف في هذيك مرحله العمل العميق في لا شومبر بلوز او موان. بون دي فوا تدخلوا فيه باسكو ما كانش نويز ما كانش الفوضى، وهنا سا ديبون الا كنتوا مع وحده مع اون كوبين دونك ولا ان كوبان نهضروا العشيات مي ميم لي غارسون الا كنتوا مع الرفيق الغرفه فهذه ممكن يعني ما تركزوش بزاف الا كان يديرونجيكم ولا تكون ما ديرونجيوه سا ديبون. سما دي فوا تقدروا تكونسونطريو تري بيان باسكو تكونوا وحدكم، الا ما كنتوش وحدكم ما غاديش تقدروا تكونسونطريو. في لا سال دو ليكتور تاني
وي ولا نو. كاين ناس لي فريمون ما يحيروش باسكو بيان سور غادي يكون كاين نويز شغل مهما هذيك لا سال دو ليكتور فيها الكالم وكاع، بصح كاين اللي غادي يديروا شويه تشويش. كاين ناس اللي يقدروا يصبروا عادي كيما انا، ما اي دونت كير زعما يهضروا ولا مش عارفه نسمع حاجه ولا نورمال عادي جدا. كاين لا كاين اللي فريمون ديرونجيهم وما يقدروش يكونسونطريو. سما هذه سولون فو سولون لا شامبر شكونها معاكم وسولون نتوما اسكو تتحملوا الفوضى ولا لا. واخيرا نعطيكم جنرال ادفايس يعني نصائح عامه. الا كنتوا تقراو في لا شامبر شديروا، ولا كنتوا في لا سال دو ليكتور شديروا. بون الا كنتوا تقراو في لا شامبر هنايا سيو طفيو التليفون تاعكم وسيو ديروا بومودورو جو بونس ما كانش ماشي يعرفها، اللي هي هذوك لي سيسيون دو كونسونطراسيون. مثلا نقرر نديسيدي باللي في 25 مينوت ولا في 30 دقيقه ولا سا ديبون. هي بومودورو البرانسيپ تاعها 25 مينوت، بصح تقدروا ديروا كيما تبغوا 25 20 1 اور سا ديبون. وطفوا التليفون طفيوه ولا ديروه هذيك تاع الطائره اسمها مود دافيون. اوكي لازم ديروا هذه الحاجه بزاف وتركزوا. جون تقول بلي لازم نركز دروك، تحطوا حداكم نوت بوك ولا ورقه ولا وكي تجيكم اي فكره تعيطوا لداركم تعيطوا لصاحبتك ولا دونك هذه ديري حداك ورقه وكتبي بلي خاصني ندير هذه الحاجه كي نكمل هذه السيسيون تاع كونسونطراسيون. في لا سال دو ليكتور ما تنساوش تدوا معكم. دونك كما قلت لكم اول حاجه التليفون تاعكم ما تدوهش معكم، وما تنساوش تدوا معكم صلايه سجاده باش تصلوا باسكو ديروا في بالكم بلي تقعدوا اون لونغ بيريود. يعني ماذا بيكم الا عيطوا روحكم وطلعتوا لكاع لا سال دو ليكتور هنا دو بريفيرونس تقعدوا زعما قعدوا بزاف 6 اور ولا فبيان سور خاصكم تصلوا تما. دونك تكونوا متوضين قبل، تدوا معكم صلايه، تدوا معكم اون بوتاي دو، تدوا معكم دي فوا حتى الماكله، تدوا معكم دي زيكوتور الا داروا لكم فوضى ولا دونك ديروا هذاك لي زيكوتور باش ما تسمعوش. ليسونسيال خذوا بالاسباب صح. غروسو مودو اسكو مليحه في لا شامبر ولا في لا سال دو ليكتور؟ على حسب ليكسبيريونس تاعي شفت باللي انا شخصيا نركز اكثر في لا سال دو ليكتور. يعني ماذا بيا لو كان ديت هاد العاده من بروميير اني ومن بروميير اني كنت نطلع لا سال دو ليكتور. دروك حاليا تجيني صعيبه باش نطلع، تجيني شغل شاقه جدا باش نروح لا سال دو ليكتور ونقرا. بصح ماذا بيا لو كان ديفلوبيت هاد العاده من الديبي. ولكن بيان سور اشاك فوا يكون عندي اكزامان ولا لا شامبر على بالي ما كونسونطريش امبوسيبل سما نزير على روحي. وهذيك تاع الديبي جيني صعيب تاع نوجد روحي وكاع معليش نزير على روحي غير داك الوقت ونطلع سال دو ليكتور ونقرا فيها اكثر. داكور دونك جيسبر كو فهمتوني. نروحوا لا كيستيون زوجه هي اسكو نقرا وحدي ولا مع لي زامي تاعي يعني في اون ايكيب. هنايا لو ديبي لازم توجور يكون وحدكم، جون قراو وحدكم، عرفوا الكور كيف داير، عرفوا واش تحتاجوا فيه وكاع شغل. لازم تكون عندكم هكا لحظات تاع نتوما والكور وحدكم. القرايه مع اون ايكيب شابه بزاف. حنا نقراو اون ايكيب، نقراو في دي جروب، نقراو في الزوم، دي فوا مان في الواقع نحلو دي كيو سي ام، جون حاجه شابه بزاف وتعاقلوا كتر وكاع. بصح هذا لا يمنع انه لازم تكون عندكم هكا فترات تاع انكم تقراو وحدكم غير نتوما والبوليكوب وتركزوا وتشوفوا دي كيسيام وحدكم. باسكو الدوغري تاع لا كومبريهنسيون بين الافراد لي ممبر تاع لو جروب ما غاديش يكون كيف تاع لا ميموريزاسيون ما غاديش يكون كيف. كاين واحد غير يسمع معلومه راح يعقل عليها، كاين واحد لا لازم يقعد غير هو وروحه ويعاودها شحال من خطره باش يعقل عليها. دونك سا ديبون فتوجور وي اون ايكيب حاجه شابه. مي انا جو بريفير تخلوها في لا ريفيزيون، جون تكونوا قريتو ديجا شويه ومع التالي اللي بغيتو ديروا ريفيزيون اونصومبل حاجه مليحه. سينون العكس تقدروا تبداو مع ليكيب ومن بعد تقراو وحدكم، يعني تزيدوا ديروا مرحله تاع وحدكم. اوكي فما كانش واحده خير من وحده، لي دو فريمون يعطوكم دي ريزولطا شابين بزاف. دونك سي تبغوا تسقسوا ولا زعما تسولي دي كيسيون ها هو الايميل تاعي صحيح afax@gmail.com. اي فوالا لحقنا لا فين de la vidéo. j'espère que ça vous a plu. كيما قلت لكم اذا عندكم دي كيسيون n'hésitez pas à les poser في les commentaires ولا في الايميل ولا et voilà. donc bien sûr اذا عجبتكم n'hésitez pas à partager la vidéo avec les amis تاعكم et bye bye.